مبكرة والمتعارف عليها في شهر حزيران القادم، ونأمل أن يكون موعدها بالوقت المقرر أو تأجيلها لأشهر معدودة وليس لسنة كاملة. ونأمل من هذه الانتخابات أن تكون مشاركة واسعة كالانتخابات السابقة قبل الأخيرة، وذلك لإعطاء الواقع الحقيقي والصوت الحقيقي للشعب العراقي، حيث غياب شريحة كبيرة من الشعب العراقي بعزوفهم عن حضور الانتخابات يؤدي إلى انفراد الأحزاب السياسية والقاعدة الحزبية التابعة لها للحضور بالانتخابات وتفردهم في الانتخابات القادمة. الحضور الشامل يعطي الصوت الحقيقي للشعب العراقي. نعم، توقعاتكم التغيير يعني إن شاء الله قادم؟ في كل عملية سياسية الانتخابات لا تغير الأحزاب ولا تغير شيء، ونأمل من الأحزاب الفائزة بالانتخابات أن تعيد النظر بالسياسة الاقتصادية للبلد وتغيير سياسة العلاقات الخارجية للبلد للنهوض بالواقع الخدمي والاقتصادي للعراق وعودة العراق إلى مصاف باقي الدول والتواصل مع باقي الدول. دعواتكم إلى المواطنين، إلى العراقيين، إلى أبناء أمتكم؟ دعواتنا للمواطنين للاشتراك بشكل واسع وكبير بالانتخابات القادمة، كما قلنا لإظهار الممثل الحقيقي للشعب العراقي، ليس ممثل القاعدة الحزبية. جمال فريد راح العطية، الحميدات، الشامية. السنة هو عراق تعبان، كل مرحلة كل 4 سنوات تجينا هاي السياسيين الله يحفظهم وهم أولادنا وأخوتنا وعمامنا، بس ما قاعد نشوف شيء بالشارع. احنا نريد من وادمنا من عشائرنا من ناسنا ينتخبون الأفضل، لأن حتى ينهض العراق بوضعيته، لا شوارع لا تبليط لا ماي لا كهرباء لا كل الأمور هاي، فإحنا نشرح عليهم لأنه هم هنا وأخوتنا وكذا. فعليه ندعو من أخواننا العشائر وشيوخ العشائر إنه يحثون أولادهم على الإنسان الأفضل، ولا يعيدون الوجوه القديمة، تجينا وجوه جديدة مستقلة. تتوقع يصير تغيير بالعراق؟ والله إن شاء الله، إذا الله العراق هو تدري بلد قبلي، بلد عشائري، وإذا الله هدانا شيوخ العشائر كل الحكي بديهم. هو السياسة منه اللي يجيبه غير شيخ العشير؟ رئيس الجمهورية منه يجيبه غير شيخ العشير؟ رئيس مجلس النواب منه اللي يجيبه غير العشيرة؟ فالعشيرة هي بيتها، هاي أمانة، العراق أمانة بيد السياسيين، والأكثر بيد شيخ العشيرة. وشكرا. الشيخ اسم الكريم؟ الشيخ فاهم عبد الرضا كمون الدانة، شيخ عشائر. الانتخابات الحقيقة، الانتخابات العزوف عنها هواية، لأن إحنا هالمدة هاي كلها أكو إخفاقات عندنا صارت هواية، وعزفنا عن الانتخابات. أولا إهمال الزراعة، الانتخابات للأحزاب، الأحزاب جاي تطلع بكثافة للانتخابات مما يؤدي إلى فوزها، وهذا يؤدي بنا إلى ضرر كبير. والمرجعية قالت المجرب لا يجرب. الحقيقة المجربين اللي تعبنا طيلة هالفترة من عندها ما ودنا أن يوصلوا للانتخابات، ونريد الناس الحقيقيين اللي يفيدون الشعب العراقي يوصلوا للانتخابات. فندعو الشعب العراقي جميعا الخروج إلى الانتخابات. وهذا اللي عندي. تغيير إن شاء الله؟ إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله تغيير، بلكن حصلنا 50% يمر. إحنا ما قابل الله حنطوه ولا شيء، ونجهز هسه من عندنا. وأغلبية الأراضي الزراعية ظلت بور، لأن ما عندهم المزارعين ما عندهم تجهيز فلوسهم عند الحكومة. وهاي. وشكرا. اسم حضرتك؟ شكرا، ونشكر قناتكم الموقرة. السيد اسمك؟ السيد صلال عبد الزهراء، سيد ركبان، عميد السادة الأميال. من سيء إلى أسوأ. البلد انهار، البلد في حالة انهيار، لأنه احنا لحد الآن من شهر السادس ولحد هاللحظة هاي احنا فلوس الحنطة ما مستلميها، رواتب ماكو، الاقتصاد قاعد يتدمر، الوضعية قاعد تصير من سيء إلى أسوأ. انتخابات نزيهة وما دخلت الأحزاب، لا بأس أنه كل العشائر تشارك وتنتخب والمجتمع كله ينتخب، لكن إذا دخلت الأحزاب وترجع نفس الوجوه ما أعتقد راح يصير انتخابات. اسم حضرتك؟ نجاح المرزوق، نجاح عبد الكاظم مرزوق، أحد شيوخ عشائر